الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مشاهدينا الكرام، نحن كنا على شاطئ مطرح في مسقط في سلطنة عمان، وقد حضرنا هنا لتسجيل فيديو حول تطبيق المعهد الإسلامي العربي، ولكن مفاجأة صادفنا بلقاء أخينا الكريم الفاضل المعتز الفهدي من مدينة سمائل من سلطنة عمان. أهلا وسهلا. فغيرنا الموضوع وأردنا أن نتحاور ونتكلم ونناقش شيئا حول اللغة العربية والبيئة العربية والبلاد العربية. فأهلا بكم في قناة المعهد الإسلامي العربي. أهلا وسهلا، حياك الله فضيلة الشيخ. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، ونريد أن نستفيد منكم حول الهند وما تعرفون عن الحركات والنشاطات الدعوية. إن شاء الله نحن يعني سعيدين حقيقة بهذه المقابلة، وهي عفوية هكذا جاءت. نعم. بدون ترتيب. نعم، لكن ستكون مفيدة إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله يستفيد منها الطلاب. ما شاء الله الجهد في البلاد العربية وفي بلاد العجم الهند وباكستان جهد ما شاء الله قوي، خاصة في تعليم القرآن وفي الحديث وفي اللغة العربية، وكثير من الطلاب ما شاء الله يخرجون علماء بعد ما يكملون الدراسة. نعم. من 8 سنوات أو بعضهم أزيد من ذلك. نعم، قبل قليل زرت مركز في نظام الدين، فسمعت هناك أكثر من 2000 جماعة الآن من العلماء والدعاة مشتغلين ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كذلك سمعت في باكستان كل سنة يخرجون أكثر من 10,000 عالم وحافظ. نعم. يخرجون يعني، ويخرجون في سبيل الله، حتى يخرجون سنة ينفقون هذا النصاب من العلم. نعم. يخرجون في سبيل الله، وحقيقة الناس محتاجة إلى العلم. نعم صح. الله يتقبل هذه الجهود وهذه المجهودات إن شاء الله. فأنتم من سمائل، لو تفضلون بتقديم بعض الأشياء عن مدينة سمائل وما هي الخصائص؟ والله في سمائل يعني معروفة بقبر أول من أسلم من أهل عمان، وهو مازن بن غضوبة. نعم. هذا مشهور جدا معنا في نعم. سمائل. هو كان سمع بالنبي عليه الصلاة والسلام، فأخذ دابته ويعني قطع الصحاري والفيافي حتى وصل إلى النبي واستمع منه القرآن، فأسلم. من الصحابة ما شاء الله. من الصحابة. نعم. فدخل في الإسلام وجاء ودعا قومه هنا. كان لديه صنم يعبده من غير الله تبارك وتعالى، فدخل في الإسلام. عندي سؤال. الحديث الذي كتب على المطار، لو أن أهل عمان أتوك ما سبوك وما ضربوك، هل تعرفون المناسبة؟ نعم، هذا كان أحد الصحابة ذهب إلى حي من أحياء العرب. نعم. فضربوه قومه وشتموه وسبوه. فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام فقال له: لو أهل عمان أتيت ما سبوك وما ضربوك. ولم تطأ قدم رسول الله خفا ولا حافر. نعم. أيوه. وكذلك هم بالمناسبة أسلموا قبل مكة. عمان دخلت في الإسلام قبل مكة. دخلت 5 هجري. نعم. ومكة ربما دخلت 6 أو 7 هجري. نعم. 8 هجري. نعم. كاملا. نعم. فتح مكة كانت في. نعم، ولكن هكذا كان سبحان الله. وهذا كان كلهم في صحيفة عمر بن العاص. عمر بن العاص جاء إلى عمان. عمر بن العاص. نعم. فدخلوا في الإسلام، وهذا كلهم الآن صلوات وصدقات وحجات الناس في صحيفة عمر. وهو كذلك ذهب إلى مصر، فتح مصر كذلك، فهنيئا له بهذه الأجور، وكأنه نبي من الأنبياء. هذا عمل الدعوة: من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن طلب العلم ليحيي به الدين والإسلام، قال النبي عليه الصلاة والسلام: من طلب العلم ليحيي به الدين والإسلام، يعني حتى يقوم هذا الدين والإسلام، كان بينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. فهنيئا له الذي يطلب العلم وينفق العلم ويعلم الناس الخير. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من يأويني من ينصرني يبلغ رسالة ربي وله الجنة. فهذه فضائل كثيرة: بلغوا عني ولو آية. فالإنسان يعني يعلم الناس ولو حرف. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، والحرف بحسنة والحسنة ب10 أمثالها، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
نريد أي رسالة مهمة لطلابنا في الهند للغة العربية. نعم. الذي يريد أن تكون له فصاحة في اللغة العربية ويريد أن يتمكن من اللغة العربية فعليه بالقرآن الكريم. القرآن الكريم. أن القرآن الكريم فيه فصاحة، فصاحة، نموذج فيه فصاحة حتى أنه الوليد بن المغيرة تعجب من فصاحة القرآن وهو شاعر كان. قال هذا ليس بالشعر وهذا ليس بالسحر، إن عليه لطلاوة وإنه لأنه مغدق أسفله مثمر أعلاه وإنه يعلو ولا يعلى عليه. فتعجب ودخل في الإسلام. النبي عليه الصلاة والسلام كان يعني قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. فكان سبيل النبي عليه الصلاة والسلام هو تبليغ القرآن، حتى أنه يقرأ عليهم سورة قاف، وحتى أنهم يتأثرون بالقرآن. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، فهم يتأثرون بتلاوة القرآن. هل درستم في أي مدرسة رسمية هناك؟ والله درسنا في كلية الشريعة، كلية علوم الشريعة. في أي؟ في هنا في الخوير. في الخوير. نعم. الحمد لله. بارك الله فيكم. ومن هم الأدباء المعروفون في هذا الوقت في عمان؟ الأدباء المعروفون في هذا الوقت والله هم كثير، ولكن الذي مشهور شاعر اسمه فيصل الفارسي، هو فصيح ما شاء الله، من القصائد ما شاء الله الجميلة. ولكن من القدماء الذين لديهم يعني أبيات جميلة في الحكمة من الإمام نور الدين السالمي. هذا ما شاء الله لديه أكثر من 14,000 بيت، اسمه جوهر النظام. وهو من بعض أبياته يقول كذاك جاء في جامع الصحاح العلماء للناس كالمصباح. قال لا يورث العلم من الأعمام ولا يرى بالليل في المنام، لكنه يحصل بالتكرار والدرس في الليل وفي النهار. مثاله كشجرة في النفس وسقيها وغرسها بالسقي بعد الدرس، يدركه من كد فيه نفسه حياته ثم أطال درسه، مزاحما أهل العلوم بالركب. فالله قد أوحى إلى داود أن اتخذ نعلين من حديد، ثم عصى فسر في طلبه حتى تنال في هدايا مطلبه. إلى أن قال فرق بين العلماء والأغنياء، قال نحن جمعنا العلم حرفا حرفا وهم جمعوا الأموال ألفا ألفا، ولو بحرف واحد أعطونا ألفا من الأموال ما رضينا. ففضل العلماء عند الله عظيم. ما شاء الله. عندنا في الهند معهد باسم المعهد الإسلامي العربي، وهذا المعهد يهتم بعقد الدورات التدريبية والندوات الأدبية والمسابقات العلمية لطلاب المدارس الإسلامية والجامعات العربية. وهذا المعهد يعمل أكثر من 10 سنوات، ويعقد دورات تدريبية في الإجازات السنوية في شهر شعبان ورمضان. فنقدم إليكم الدعوة أن تحضروا إلينا إن شاء الله وتفيدوا طلابنا إن شاء الله بإذن الله. إذا كان في العمر بقية إن شاء الله سنزوركم في الهند ونرى إن شاء الله الطلاب ونستفيد من العلماء كذلك. نرتب اللقاءات إن شاء الله. فقد حان وقت الصلاة. جزاك الله خير. موعدنا إن شاء الله إلى اللقاء الثاني في وقت قريب ولاحق بإذن الله. جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم، وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله.